قصتي مثل قصة أي شخص خسر حدا بحبه. هيدي سيرورة الحياة. بس قصتي مثل منا قصة خسارة. حياتي من عمر 30 لعمر 35 وقفت مرتين. أول مرة ما سمعت فيها صوت، حسيت بموجة سخنة، سكوت تام. ركضت بوقتها على المستشفى لطبي بجروحي، بس ما كنت عارفة إنه الجرح الحقيقي ما كان بجسمي. الجرح الحقيقي كان بقلبي لما قالوا لي إنه سندك وزوجك راح. رجعت حسيت بنفس الشعور من شهر على القد لما أعطوني أيام لودع فيها بيي. قلت له قد بحبه وإنه هو تاج راسي، إنه ما يخاف على حدا بوجودي لبين ما يظهر من المستشفى، مع إنه كنت عارفة إنه ما راح يظهر. قال لي كل وصاياه وحفظتهم، وضليتني عدله إياهم لأجا نهار اللي قالوا لي فيه إنه سندك اللي بقيلك كمان راح. بالمرتين حسيت إنه الأرض عم تنشق تحت إجري، واقفة بس كل شي جواتي كان عم ينهار. كنت عم بسمع الناس حوالي بس ولا كلمة كانت عم توصل. الخسارة كانت مثل موجة سحبتني لبعيد، ما كنت بعرف إذا برجع. بس رجعت لأني بحب الحياة، ولأنه في ناس بتحبني وأنا كمان بحبها. ورجعت لأني أم. كيف بدي أترك فراشات حبنا لحالهم؟ كيف بدي أسمح لحالي إنه غرقن معي؟ وبالمرة الثانية كيف ما بدي أدير بالي عليهم؟ ما هدول جدهم وصاني فيهم. بنتي الكبيرة شبيهة بيا، فخري وبيت أسراري. أول خسارة لإلها كان عمرها بس 3 سنين. ما سألتني وين بابا وما انتظرت يرجع. الشيء الوحيد اللي طلبته مني إنه وقف أبكي. اليوم هي عمرها 7 سنين. قلت لها إنه جده مريض وإنه عم نعمل المستحيل لننقذه. ولما أجا النهار الشيء الوحيد اللي قالت لي إياه: ليش دايما الناس اللي بحبها بتفل بكير؟ بكيت. هيدا الشيء ريحني، لأنه البكي مش غلط والبكي مش عيب. هيدا كان شعارنا بالبيت من 5 سنين لليوم. أما أختها الصغيرة شبيهة جدة، بسمتي وفرحة البيت، والفاصل الوحيد من الواقع المفجع. أول خسارة لإلها كان عمرها بس 8 شهور. تعلمت من أختها كيف تعيش الفراغ، كيف تتقبل الشيء اللي ما في تفسير إله. اليوم هي عمرها 5 سنين. الموت عندها شي عادي وواقع بتتعايش معه. اف شو قوية، أكتر كلمة كنت اسمعها وبعدني. بس بالحقيقة أنا مش قوية، أنا صابرة وراضية. بالنهار أنا الأم، الموظفة، الصديقة، الصورة اللي لازم تبقى واقفة. أما بالليل أنا الحقيقية، أنا الضعيفة، الخايفة، الوحيدة اللي عم تتخبط مع حالها وعم بتحارب وجعها بصمت. الأفكار بتعصف براسي بلا رحمة وبتلومني على كل شي صار، حتى على اللي ما كان بإيدي. مرات بحس بوحدة قاتلة، مثل ظلام ما له نهاية. الدموع بتخنقني والصوت جواتي بيصرخ بس ما حدا بيسمع. بحس بتعب ما بيعرف فيه غير اللي انكسر وما حدا نحس فيه. ما حدا بيعرف شو بحس ببعض اللحظات، لأن ابتسامتي هي الرمز الظاهر الوحيد. أكتر لحظات الضعف هي المتعلقة بالبنات. فرح بس بيجي مع غصة. كل سنة، كل مناسبة، كل عيد نفس المشاعر. أحلى نهار لبناتي هو أصعب نهار لإلي، عيد ميلادهم. كل رفقاتهم بيحتفلوا مع بياتهم، إلا نحن نحتفل بلاه. هالسنة الغصة غصتين. كان جده يكون موجود معنا كان تعويض عن فقدان الأب، بس هالسنة حتى جده بطل موجود. بس أنا رح ضلني قلن قديش بيهم كان يحبهم، وقديش أبو البنات كان رمز للعطاء والحب والحنان والكرم والشهامة. قديش لإلي كان الصديق الوفي والحبيب الحقيقي والسند اللي ما بيميل. رح أطلب منهم إنه إذا بيوم حبوا ما يختاروا شخص يحبهم أقل من ما بيهم حب أمهم. ورح ضلني قلن إنه هو موجود معنا بصوت ضحكاتهم، بلمعة عيونهم، بكل تفصيل صغير بحياتنا بيشبهوا. ورح ضلني ذكرهم إنه اللي منحبهم ما بيروحوا، بضلوا موجودين معنا بس بطريقتهم الخاصة. أما جده كان يوصلني وياخدني كل يوم من المدرسة، ينطرني لأنزل من الصف ليسمع أخبار الصف مني ومن رفقاتي. كان لإلي الصديق والأب
الموجود بكل اللحظات والمناسبات والنشاطات المتعلقة فيه. كان شايف حاله فيه شبيهة قلبا وقالبا. كان أعطاني حياة كاملة بكل تفاصيلها وهو مبتسم ويقول لي لو بدك لبن العصفور لأعطيك إياه. كان يقول لي الله يعطيني عمر لضلني حدك وحد البنات، بس هو ضل بقلبنا. كنت خايفاني هالحزن يتوارث، يصير جزء من حياتنا، بس ما صار لأني ما سمحت له. تعرفوا كيف؟ أنا سلمت إنه الفراغ رح يبقى، بس كمان سلمت إنه الحب ما بينتهي مع الموت. سلمت إنه ذكراهم رح تبقى، بس مش كرمال تخليني حزينة، بل كرمال تعطيني قوة. كمان سلمت إنه بناتي بيستحقوا أم قوية، أم بتعلمهم إنه الألم مش نهاية بل بداية لفهم أعمق للحياة. كل ما سلمت، كل ما انفتحت ببواب، كل ما مشيت خطوة لقدام. مشيت بدون ما أقلل الوجع، بس مع يقين إنه الحياة بعدها مكملة، إنه دوري كمل معه، إنه في أشياء حلوة ناطرتني ما بعرف شو هي، بس متأكدة إنه رح تصير. سلمت إنه في حكمة ممكن أفهمها اليوم، ممكن بحياتي ما أفهمها. كل ما سلمت، كل ما الأشياء الحلوة إجت بطريقي. التسليم بخليني أشوف الأشياء من منظور تاني، إنه الموت حق والخسارة سنة الحياة المبكية، وإنه بناتي رح يكبروا ويكونوا قوايا وعواصف الدنيا ما بقى رح تهزن، وإنه بيهم وجدهم ملكين حارسيننا من السما. شو بدي أكتر من إنه كل الناس حكت باسمه، وإنه صوره كانت بكل جوارع بيروت مطرح ما التقينا، وإنه 4 آب قضية وطنية بتنذكر كل سنة واسمه بينذكر معه، وإنه هو فخرهم وشهيدهم، وكل ما يكبروا الناس حتطلع عليهم وتقول هدول بنات اللي ما مر ذكرك إلا وابتسمنا له، فأنت العيد والباقون أيام. أما جده هو زمزم يروي فؤادي وجناحي في الحياة وملجأي بعد الله، هو الرجل الذي تضج المجالس بطيب ذكره. الجملة اللي قلت له إياها بيوم عمر سنة هو عم بينزلني، رح أقول له إياها اليوم إن شاء الله يكون عم بيسمعني. هناك رجل عملني كأميرته، دلاله أفسدني وحبه ملك قلبي، فيا ليت العالم أبي. لهيك بعد سنين ولحظات وأيام كان فيها الوجع أقوى من كل شيء، بقدر أوقف قدامكم وأقول إنه أنا ما استسلمت، أنا سلمت، والفرق كبير. الاستسلام إنك تترك حالك للوجع، تغرق، ترفض الواقع وتنسحب من الحياة. أما التسليم إنك تتقبل الوجع بس ما تخليه يسيطر عليك، إنك تتقبل الخسارة بس ما تخسر حالك معه. قصتي قصة قبول، قصة تسليم مش استسلام. الأماكن كلها مشتاقة لك، الأماكن كلها مشتاقة لك، والعيون اللي انرسم فيها خيالك، والحنين اللي طرى بروحي وجالك. ما هو بس أنا حبيبي، الأماكن كلها مشتاقة لك. شكراً.